السلام انا بوبو، غير طير، ولكن راه حتى انا كنحس بالوحدة. كانوا كيضحكوا معايا، دابا غير الذكريات بقات. تعلمت نهضر بحالهم، ماشي باش نضحكهم، غير باش ما نحسش براسي بوحدي. الناس كيحسبوني غير ببغاء، ولكن القلب ما كيعرفش شنو هو طير ولا انسان. كل نهار كنقول يمكن يرجعوا، وكنبقى كنتسنى، ولكن حتى الصبر كيتعيا والوحدة كتقاتل بشوية. الا سمعتوني كنهضر بحال البشر، راه غير باغي شي واحد يسمعني. سمعوني، راه حتى الطيور كتحس.